بقوتك التي غرت بها كل شيء وخذأ لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور رحمة خدا بر این زمزمه ها يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل اسم اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفئ بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاب متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وزهر أمرك وغلب قهرك وجرد قدرتك ولا يمكن الفرار منه.
رحمتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائهي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي. وتجلأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من إصار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم أضم بلائي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وأبسني النفئ بعد أملي وخددني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك الله يهجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما ابتلعت علي من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما أملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريتي وجهالتي وكثرة شعواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور أتوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسألك الشذري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي وكما اتبعت في أبا نفسي ولم أهترس في من تدين أدوي فقرني بما أهوى وأسأده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك وألزمني حكمك وبلاءك و
لقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي على أمدم چگونه معتذرن نادما منکذرن مستقیلا مستغفرم منیبا مقرم مدعنم معترفا لا اجد و مفرم من ما کان منی ولا مفزع اتوجه الی فی امری غیر قبول که عذری و ادخال که ایای فی سعت رحمتک اللهم فقبل عذری و رحم شدت عذری و فکنی من شد و ساغی یا رب رحم ضعف بدنی یا رب رحم و رقة جلدی و دقة عظمی يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك مؤذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من توى علي قلبي من معرفتك ولغت به لساني من ذكرك وأتغده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نتغت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادها وعلى قلوب معترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر غبت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارها سعت إلى أوطان تعبدك طائعا وأشارت باستغفارك مغنى ما آكد الذنوب بك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا رب يا كريم جانم جانم
دست خالی بری ها، یا کریم در خانه کریم رو داری میزنی ها، یا کریم و انت تعلم ضعفی قلیل من بلاء الدنیا و عقوباتها و ما یدری فیها من المکاره علی اهلها علی ان ذلک بلاء و مکروه قلیل مکسوه یسیر البقاء قصیر مدت فکیف احتمالی لبلاء الاخره و دلیل وقوع المکاره فیها و او بلاء تطول مدت و یدوم مقام و لا یخفف عن اهله لانه لا يكون الا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والارض يا سيدي فكيف لي وانا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أبج وأبكي لعليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرغت بيني وبين أحبائك وأوليائك فأبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وأبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي يفو فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأبجن إليك بين أهلها زهيج العاملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادين لك أين كنت صدا تازاد كن يا وليا يا غاية آمال العارفين يا غياس المستغيثين يا غياس المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين و یا اله العالمین افتراک
سبحانک یا الهی و به حمدک تسمع فیها صوت عبد مسلم سجن فیها به مخالفته و ضاقت عما عذابها به معصیته و او به سبین اطباقها به جرمهی و جریرته و هو باید جلیکه لجیج مؤمل و رحمتک و یونادی که به لسان اهل تمیدک و یتوسل الیک به ربوبیتک یا مولا کیف یبقا فی العذاب و هو یرجو سلف من علمک ام کیف تولم النار و هو یعمل فضلک و رحمتک ام کیف یهربه لهیبها و انت تسمع صوته و ترا مکانه ام کیف یشتمل علیه ظفیرها و انت تعلم ضعفه ام کیف یتغلغل بین اطباقها و انت تعلم صدقه ام کیف تزجر زبانیتها و هو ینادی که یا رب ام کیف یرجو فضلک فی عتقه منها فتتركه فيها هيها ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما أمرت به المضحدين من برك و احسان کف بالیمیم اغتع لولا ما اکمت بهی من تعذیب جاهدی و قضیت بهی من اخلال معاندی لجعلت النار كلها بردن و سلاما و ما کان لعهد فیها مقرا ولا مقاما لکنک تقدست اسماؤک اقسمت ان تملأها من الكافرين من الجنة والناس اجمعين وان تخلد فيها المعاندين وان تجل سلاك قلت مبتدعا وتتولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالغدية التي حتمتها وغلبت من علي أجريتها أنت قبلي في هذه الليلة وفي هذه الساعة شي مخاي در اللحظة
کل جرم عدرم تو و کل ذنب عدنب تو و کل قبیح اسرار تو و کل جهل عمل تو کتم تو او اعلن تو اخفیته او اظهرته وكل سيئه امرت باثبات الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت انت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك اخفيت وبفضلك سترت وان توفر حظي من كل خير انزلت او احسان فضلت او بر نشرت او رزق بسطت او ذنب تغفر او خطا تستر يا رب يا رب يا رب بس که بروی شانم کوه گناه کشیدم بس که بروی شانم کوه گناه کشیدم شکستم شکستم خمیدم خمیدم نوید لطف و رحمت و عفو تو را شنیدم این من و این عطای تو این تو و این خطای من خدای من مالک ربی یا من به یده ناصیتی یا علی من به ذری و مسکنتی یا خبیرم به فقری و فاقتی یا رب یا رب الليل والنهار به ذکرك مأمورا و به خدمتك موصولا و اعمالي عندك مقبولا حتى تكون اعمالي و اورادي كلها وردا واحدا و حالی فی خدمت که سرمدا یا سیدی یا من علیه مؤولی یا من علیه شکاوت و احوالی یا رب یا رب
و علا خدمت که جوارهی و شدود علا عظیمت جوانهی و حبلی الجد فی خشیتک و الدوام فی الاتصال بخدمتک حتی اسرح الیک فی میادین السابقین و اسرع الیک فی الباردین و اشتاق الى قربك في المشتاقين و ادنو منك دنو المخلصين و اخافك مخافة الموقنين و اجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم و من ارادني بسوء فارد و من كادني فكد و جعلني من احسن عبيدك نصيبا عندك و اقرب منزلة منك و اخس زلفة لدك فانه لا ينال ذلك الا بفضلك و جد لي بجودك و اعتف علي بمجدك و احفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن اجابتك واغلني اسرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وذمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء سلاح البکا یا سابق النعم یا دافع النقم یا نور المستوشین فی الظلم یا عالم لا یعلم صل علی محمد و آل محمد فافعل بی ما انت اهلو وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا.